هيا روح علينا. كمل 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 كمل. عادي انا بالي بيك سعد. اروح انا بالي. نبداو من هنا ونجو جايين وقلنا نبداو بكليو. روح نكليو اندو هاي وين. اي روح روح. اصور الاخضر. انا صور يا الاخضر كاين اليوم الله يبارك لها. إيه. انا فيكم ان شاء الله. اش فيها سبيغات؟ اش فيها سبيغات ولا؟ فيها les ailes avant الباب هذا تاع فيها المقطع تاع l'arrière وفيها les ailes avant. هات لي رقم هاتف. essence 65 مليون بيع تاع 06. عطاو 80 تاع 85. ايه 06 06 58. هي 27 74 شنو؟ 27 27 74 93. اي عيطوا عليها. خريده زينة، خريده زي ايه. كاين هذه ثاني، كاين هذه هاي وين. ايه معليش. كاين الاوبل هذه essence فيها موتور مشط. اوبل فيها موتور ثاني الله يبارك تاع سيالو ميكانيك الله يبارك. وليش بيهم صفر هذا؟ قلت لك واش بيهم صفر هذا؟ انا عجبتني هذا. ايه صفر تاع مول خير. تاع مول خير. يعني مول خير. هيا روح روح. فيها موتور 1 4 6 1 6. كاين هذه essence gaz ثاني ما سموناش. قلت لكم كاين اوبل كاين هذيك. روح روح. كاين الراسير عطاو 30 سهلة. هذا هو ال matériel. ال matériel حلوة فيه. كاين راسير هذه عطاو 30 مولاها. 160 تاع هات لي رقم الهاتف، هات لي رقم الهاتف نبداو به هو الاول. 07 07 77 77 64 64 79 79 88 88. غاز 22. قارعة غاز double V. اسمعوا شو يقول. زيد زيد قول قول. برح برح برح. هاي قال لكم موتور راونج بك يا ريال. يا ربي يذلو بك يا ريال. هذيك تقدر ديرها بكري. خطفت العرايس. خطفت العرايس. بكري خاطبتهم ذاك اخر. لازم. زين الله يبارك، زين الله يبارك. صلاة واحد عطاهم 250 باش يبيع. باصات هذه 55. 55. هذه 25. هذه 25. ايه افتح الموتور افتح. هذا كان عيطوا لكم عليه هذا. numéro ها زين. قادق زين. ايه. كاسيت مش دير. كاسيت الله يبارك. عيطوا عليها ربي يحفظك. série رواد جديد. هذه 25 BX، هذيك مازوت 20 18 مليون. 18 مليون. هذه عطاو 30، هذه 7 ملايين، هذه 20 مليون. دي فين تعمل هذا؟ عطاو 65 مش بعيد. هذا عطاو 65 مليون وماهوش بعيد. مش بعيد. peinture ما فيش. ما فيش. عندي واحد اخر 14 خوه. عندي واحد اخر 14 خوه ب 75 مليون. هذا 2011. هات رقم هاتف. رقم تاع التليفون. هات 06 97 16 39 94. ها وين راه دايرو شراشيف هذا؟ العين. انا عينوه. ما عينوش. كاين هذه essence gaz 54. عطاو 54 مليون هذه. هذيك راهي تباعت بالغاز. بالغاز. إيه هذه هذه 85. 85 مليون. هي دورها 305 شحال؟ عطاونا 30. هذه عطاونا 30 مليون. البيع 35. والبيع 35 مليون. ها فيها ال facilité. هذه ثاني فيها ال facilité. عطاو 48 مليون. ميكانيك الله يبارك. 45 45 مليون وفيها مساعدة وفيها ال facilité. هذه لوغان عطاونا 90 مليون وفيها ال facilité وعطاونا 90 مليون. عطاونا 63 و50. هذه عطاو 63 مليون و5 مليون وفيها ال facilité. 38. هذا عطاو 38 مليون. هذا 2013 عطاو 83 مليون. فيه شوية رشاوه تحت هنايا. ها خريده زينة. peinture تقريبا كاع مبات. هذه شحال عطاو؟ عطاو 57 ونص السومه تاع اليوم. عطاو 57 مليون و500 في هذه. هنا في ال parc. وراهي هنا في ال parc هذه. روح. هذه وراها مولاي. هاتي رقم الهاتف تاعك. وحنا نطلعوا يا جماعة الخير كروسه اللي تاعنا ما نطلعوش رقمها، والكروسه اللي مش تاعنا نطلعوا رقم مولاي. 0 07 07 93 23 20 20 00. هذه فيها voile neuf DTI. ميكانيك خيرات. والناس وهران. وناس وهران. اي. تحية ناس وهران. اصبر لك نزيد هذاك نزيد. هيا عيطوا عليها انا بديت اياه. انا بديت. ايه قال لكم انا بديتي ميغان زينة تاع واحد زوالي. سومك بعضوك. قال لكم 56 مليون، هذه 15 مليون. هاي وين؟ الاتوس تباعت، الله يربحهم وليها ان شاء الله ويعجلهم يربحوا. هذه شحال الشيخ واش عطاكم فيها؟ ما عطاوليش هو فيها موتور NF. NF simple vitrée هذه. ميكانيك زين الله يبارك. اسمع لي بلش موتور الله يبارك خير. فيها PV ما فيهاش؟ ما فيهاش والو. والو من رجليه. ما عطاوليش. 36 قاعدة دينا 36. هاي قال لكم 36 مليون. ها حبيب. عيط لك ال numéro ما حكمتكش. ايه ها انا جايين. هاني جاي. 097 عيط لك ما حكمتكش. حبسناه 99 هذا. اعطيني numéro ما تمشي. رانا مطلعينه في الفيسبوك. طالعين تاعي وتاع المختار وتاع الاخضر ونتاعهم ربع نوامر طالعين. عيط لك على زرقاء. ايه معليش انا جايك. انا جايك. جايك هذا غنى نطلعوا ربع نوامر تاعنا كاع تاعي وتاع المختار وتاع ما كاش مشكل حبيبي. هذا هي سنيك. سنيك. دور معاه. 41. واحد هاكي. تعضك يلا الاخضر. مختار البارح. عبس عليها والله كيما راني نقول لك. عبس عليها. عبس عليها. خدمتك بعدك عليها قال 70. والله كيما راني. 41 مليون essence غاز. قال غاز. ايه؟ العافية في الطريق تاع العافية. هاتي رقم 07 07 83 83 11 11 50 53 50 53. 53. روح هذه 34 بيع 35. لا هذه هي وين 30 مليون هذه بصح الله يبارك. موتور quatre carré روعه الله يبارك. اروح هذه وراك هذه يا شيخ. يا معلم اروح ليا يا شيخ. كاينه هذه كاهي وين عطاو 34 وكاينه هذه تاع شحال هذه؟ هذه ما عطاونيش. هات لي رقم الهاتف. شحال سومتها؟ شحال البيع؟ 06 06 68 68 35 35 03 03 69 69. واش عطاوك فيها؟ طالب انا طالب 65. طالب 65 مليون قال لكم. عيطوا له ربي يحفظكم ان شاء الله. ويا شيخ الاخضر oui وحنا اللي قال لك ال matériel راه غالي عندنا يا خويا. شوف في ال commentaire اذا لقيتو كاش خرده غالية عندنا درناها. صور لها الموتور دير لها الموتور. ايه ها انا بارك الله انا. ولا لقيتو كاش خرده كيما هذه الاتوس هذه 65 مليون اذا لقيتوها اقل منها ماذا بيا نفعونا سيدي يا خويا نفعونا. طلعوها خوتها طلعوها لنا في ال commentaire قال هاي وين كاينه واحدة اقل منها. وهذه لقيتو 205 اقل منها في السومه هذه ثاني طلعوها في ال commentaire قال يا ودي راه كاين ال matériel اقل منه. هاي ثاني هاي وين هذه فيها زوج les ailes والمالا 85 مليون ولا لقيتو اقل منها في الاخر جيبوها لنا. ولا كيف هاسي الاخضر؟ روح المول المرسيدس. هاي اروح شوف سهلة حبيبي. هاي ربي يحفظكم ان شاء الله.